السلام عليكم الاخوان، الاخوات، المتابعين الكرام، مرحبا بكم معنا في واحد الفيديو جديد على قناتكم Immobilier اوجده الصحراوي. جبنا لكم اليوم واحد l'appartement، باقي عندنا جوج ديال les appartements. بالنسبة l'appartement اللي غادي نوريكم اليوم هي ديال ال deuxième وباقي كذلك premier étage. بالنسبة للموقع هو حي البستان في مدينة وجده. من طبيعة الحال هذه جاية حدا اسواق السلام. المساحة اللي كاينه في l'appartement ديالنا هي 80 مترو. ال façade مقبل كما راكم تشوفوا حيت حنا جينا عشيه. بالنسبة l'appartement ديالنا فيها جوج ديال les chambres، صاله، كوزينه وكذلك دوش، واحد séjour صغير. بالنسبة للموقع هو قريب لجميع المرافق، سواء طوبيس، مدرسه، حمام، كاع المرافق العامة اللي كيحتاجها الانسان في الحياة اليومية ديالو. بالنسبة كذلك للثمن هو 35 مليون والثمن قابل شوية ديال التفاوض. هنا عندنا من بعد ما وريناكم الصالون، هنا عندنا البيت الاولى، هذه لا تتوفر على شروط الدعم. هنا عندنا البيت الاولى ديالنا كما راكم تشوفوا بالسرجم ديالها. هانتوما هذه هي البيت الاولى ديالنا. اخوان، الاخوات، اللي عنده شي دار، شي فيلا، شي appartement، شي قطعه ارضية باغي يبيعها يتصل بينا، راه حنا رهن اشارة الجميع. ولا اول مرة كوصلكم les vidéos ديالنا، ما تنساوش تشتركوا في القناة عبر الضغط على زر الاشتراك وجرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. نخرج من هذا البيت، هنا عندنا كذلك هذا ال couloir هذا. ما تنساوش كذلك ديروا j'aime لهذا الفيديو هذا، تبارطاجوا مع العائلة ديالكم والاصدقاء ديالكم. هنا عندنا كذلك البيت الثانيه، هذه هي البيت الثانية ديالنا، حتى هي بالسرجم ديالها، بلاكار ديالها كذلك. هانتوما هذه هي البيت الثانية ديالنا، البيت الثانية هي هذه. ندور الكاميرا ديالنا تاني في البيت ديالنا من هذه الزاوية هذه. نذكر بالموقع الاخوان والاخوات هو حي البستان حدا اسواق السلام. المساحة اللي كاينه في l'appartement ديالنا هي 80 متر، ثمن البيع 35 مليون، باقي premier وال deuxième. l'immeuble فيه غير بعض ديال les appartements. هنا عندنا البلاكار ديالنا كما راكم تشوفوا، coulisse مقسوم موجود وكذلك مغلف باللوح. نخرجوا من هاد البيت، نجيو هنا نلقاو الكوزينة ديالنا ب les éléments ديال التحت، les éléments ديال الفوق، المجوره، السرجم. بالنسبة l'appartement ديال premier étage هذيك راه فيها الحوش، بقاش انا صورت ال deuxième étage حيت الضو ما كاينش. هذيك فيها ال hall ديالها، بقاش في ال deuxième ما يجيكش ال hall، بقاش كيكون في ال rez-de-chaussée. هنا عندنا les éléments ديال التحت ديالنا هما هادو كما راكم تشوفوا، المجوره كذلك. هذه نتذكر باللي لا تتوفر على شروط الدعم. هنا عندنا كذلك les éléments ديال الفوق مقسومين موجودين ب les étagères ديالهم. الكوزينة ديالنا بالسرجم، بلاصة الثلاجة encastrée كذلك. هانتوما بلاصة الثلاجة encastrée، l'installation ديال machine à laver. نخرجوا من هاد الكوزينه، نجيو هنا كذلك نلقاو هاد الدوش ديالنا، هذا ال vasque ديالنا بالمراية ديالو. هنا عندنا كذلك الدوش، الباب ديالو بالالومنيوم، راه ما فيهش الضوء هو، يعني قلت لكم يعني بلي ما كانش الضوء. الطواليت رومية كذلك، وكذلك هنا عندنا الدوش ديالنا هو هذا. ها انتم ندوروا الكاميرا ديالنا ثاني. ما تنساوش كذلك ديروا مشاركة لهذا الفيديو هذا للناس اللي كيقلبوا على les appartements. هنا عندنا الاخوان والاخوات الدخلة ديالنا، séjour صغير هنايا، الصالون، البيت الاولى، الثانيه، الكوزينة والدوش. اخوان، الاخوات، استودعكم الله والسلام عليكم.